السلام عليكم mes chères clientes، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. الحاجة الاولى، ان شاء الله كل واحد يشوف هذا الفيديو ان شاء الله يترحم على زاكي، ان شاء الله ربي يرحمه ويجعل مثواه الجنه. c'est vrai هو راح، بصح الحمد لله يا ربي خلى لكم الحانوت، خلى بزاف صوالح نتفكروهم به. ان شاء الله ربي يرحمه وان شاء الله يجعل مثواه الجنة يا رب العالمين. رانا حلينا ولينا لكم سلعه جديده، ان شاء الله يعجبوكم les modèles. نذكروا ب l'adresse تاعنا، رانا متوفرين في مسغاليم، juste في سلامان، طريق la pharmacie بريكي. les motifs ما شاء الله، غادي نسيي ندير لكم فيديو خفيف. les motifs بدعيه، بيجاما البدعية راه عندنا من 100,000 حتى ل550,000، كل واحد ومقدوره. هاليك الموديل الاول، الزوج، الثالث، الرابع. les motifs ما شاء الله. نعاود نقول لكم، اللي يشوف هذا الفيديو يطلب الرحمة لزيك، ان شاء الله ربي يرحمه ويجعل مثواه الجنة يا رب العالمين. ونبدو بسم الله على بركة الله. الاولى نبدا لكم كما كان هو، كان كل فيديو الله يرحمه يدير لكم مسابقة. اللي تبارطاجي بزاف هذا الفيديو عندها بدعية تاع ترك. تبغي هذه اختي، تبغي هذه، تبغي هذه، راه فيهم les couleurs و les tailles. هذه اختي ترك ماشي local. max de partage، j'aime، commentaire شباب كيما مولف. تواصلوا معايا في الواتساب 07 99 73 80. كان زيد بارطاجي بزاف بصحتها هاد la robe. ندوهم سلمى ب les pochettes. واه شوفوا لي هاد الموديل يبان غاية. واه هذا ال couleur الاول، couleur الموديل الاول، deuxième motif، troisième motif ما شاء الله. شوفوا لي هذا الله يبارك، هذا ثاني راه فيه les motifs ما شاء الله. هذا ثاني اللي كنتو تحوسوا عليه دخل هذا الموديل. هذا ثاني اللي راه داير ضجه في les réseaux، هذا تاع الورده. وهذا شيرات prix تاعه هذا الموديل داير 200,000، واللي كنا نبيعوه قبل في المحل هذا 230,000. c'est-à-dire هذا وهذا différence، التركو راهم يكوبو فيها. هذا داير 200,000 اختي، وهذا الموديل الاول اللي كان عندنا داير 230,000. c'est-à-dire كي تجي المحل تلقاي les motifs تاع 200 وتاع 230. هاد ال pochette ثاني عاودت توفرت، راها disponible 200,000، و sabot تاعها ثاني راه disponible. مرحبا بكم. كنا نبدوهم بهذا الموديل bleu. واه فيه ال bleu، فيه ال noir ما شاء الله، فيه le vert جاي évasé. les tailles M L XL 2 XL، توصيل 58 ولاية شيرات. فيه هاد ال aubergine، فيه noir، وريته normalement noir. واه نعاود نوريها. هذا ال prix تاعه داير 420,000. كاين اللي ما تقدرش عليه في الترك، انا وفرنا لكم في ال local و prix تاني raisonnable ما شاء الله 420,000. هذا تاني خدمناه في الترك ما شاء الله، خدمناه 1,600,000. هذا سلمى 1,600,000 دخل prix ما شاء الله 550,000. فيه ال couleur الاولى، deuxième couleur noir، فيه ال bleu وفيه ال aubergine. هاي اللي خدمتها، هذا تاع الطاو صايبين معايا هكا. واه باين. هذا ال prix تاعها داير 550,000. صدير اللي ما قدرتلاش ب 1,600,000 تقدر تشريه دروك 550,000. هذا ثاني موديل جديد راه داير ضجه ما شاء الله، جاي évasé. فيه couleur الاولى، deuxième couleur، troisième couleur، فيه هاد la couleur. هاد ال prix تاعه داير 550,000. les tailles toujours M L XL 2 XL. نروحو لهاد الموديل. هذا تاني بعناه 1 مليون 600 سلمى، ياك؟ 1 مليون 700. بال noir. صح، شوفوا ال gris تاعه ما شاء الله، couleur الاولى ال vert. اللي مقدورها تشريه ب 16 تشريه ب 16، واللي مقدورها اقل من 16 تاني مرحبا بها، كل واحد ويشري على حساب طاقته. ال bleu وما كاينش différence، والله ما كاين différence اختي. ال bleu roi وال noir تاعه. هذا ما درناه لكمش 550 الف، درناه لكم 490 الف، 4900. اللي بغات ت profiter فيه شيرات، ما راش فيه بزاف، عندي يا ربي واحد 20 حبه فيه، راه داير 4900. هذا جاي évasé ما شاء الله، رانا نخدمو فيه ويكمل الحمد لله ربي، راه يمشي ما شاء الله. شولا الطبعات différentes، فيه 3 couleurs، هذا فيه هاد la couleur، فيه ال noir، وفيه هاد la grise بال aubergine. هذا داير 4800، 480. مازال عندنا les motifs تاع 100. تبعونا الفيديو حتى la fin، max de partage، j'aime، commentaire شباب. وقلت لكم ت partager بزاف بصحتها بداية تاع الترك. ال motif ال vert، فيه ال vert، فيه ال bleu، وهذو شيلات لباسين حتى 3 XL. Donc اللي عندها problème في la taille، les tailles grandes tailles راهم disponibles، مرحبا بكم. Couleur الاولى، deuxième couleur la verte، هاي la noire تاعها. نشوفوا ال aubergine، شوفوا ال évasé تاعي كيفاش مخدوم، جاي هنا في ال manche ب l'élastique. هذا داير 4900، 490. قلت لكم les motifs تاع اليوم راهم من 100,000 حتى ل 550,000. نقول هذا ال aubergine، هذا جاي في قطيفة الهوا، ثاني موديل راه داير ضجه في les réseaux، فيه ال marron ما شاء الله. فيه le noir، شوفوا خدمتها كي جي من تحت évasé. فيه ال bleu، خدمتها ثاني هنايا في ال manche جاي مزير. وفيه هاد la grise ثاني اللي راها tendance السنة، وال grenat اللي لابسه ال mannequin. وال grenat ال prix تاع هذا داير 550,000. نعودو لهم سلمى شوية في les prix، هيا قلشوهم. هذا ما فوتناهش، هذا ثاني راه كاين في الترك وفرناه لكم في ال local، و les prix ثاني ما شاء الله. Couleur صاي les prix بداو يهودو، مازال رانا في 4000 Justement. شوفوا لي خدمته ما شاء الله، فيه les tailles ثاني. هذا ال prix تاعه داير 400,000. اللي عجبتها حاجة تواصل معنا في الواتساب 07 99 73 80 15. قلت لكم max de partage، اللي ت partager بصحتها البدعية تاع الترك. كما كان مرحوم في كل مسابقة يدير لكم فائزه، ان شاء الله ربي يقدرني وندير كما كان يدير هو. نروحوا لهاد شوفوا لي هاد الموديل غيبان غاية سلمى، غيبان على ما شباب عرايس اللي راهم يجهزوا حاجة شابه. و prix تاني raisonnable. شوفوا ال aubergine تاعه شيرت، ما فيه لا colle لا هادوك les strass يطيروا لا حتى حاجة. فيه ال bleu roi وفيه ال bleu nuit، خدمته ما شاء الله toujours بالحزام تاعه. راه فيه les couleurs، فيه ال aubergine تاني وفيه le vert. Prix تاع هذا داير 280. ماشي 350، ماشي 450، 280. تما اللي راها تجهز ت profiter. داير 280 و les tailles disponibles. شوفوا لي هذا motif واحد اخر تاعي جاي هنايا بالفلينه. شوفوا خدمتها ما شاء الله. ال couleur الاول les tailles toujours M L XL 2 XL marron chocolat تاعه. فيه ال noir ما شاء الله. وفيه ال bleu. وفيه الباغ. هذا داير 280. هذا ماشي 300، ماشي 400، ماشي 450، 280 mille و les tailles disponibles. نروحو دروك يبدو يهودو les prix. شوفوا لي هاد ال motif شيلات ما شاء الله، جايب بلاستيك في اليدين. couleur الاولى، deuxième couleur، troisième couleur وال marron. فيه M L XL 2 XL. prix تاعه 150، 150. هذا الموديل الاول. deuxième motif في ال velours. هذه velours جاي حنين ما شاء الله. couleur الاولى، deuxième couleur vert. فيه les couleurs ما شاء الله. فيه marron chocolat، فيه ال bleu، ال gris، فيه هاد la couleur. فيه واحد 8 ولا 9 تاع les couleurs. هذا فيه هاد ال cassis grande taille disponible شيرات. chaque motif وريتها راه فيه grande taille. Max de partage، j'aime، commentaire. تواصلوا معايا في الواتساب 06 99 73 80 15. اللي ت partager بزاف وبصحتها البدعية تاع الترك. هاد ال motif خدمناه وهبلتونا عليه، راه عاود توفر. راه فيه 3 couleurs. هذا ال prix تاعه داير 190,000. نروحو لهم الصومي سلمى. À partir من الخميس ان شاء الله غادي يبداو يدخلوا البداية تاع اقل من 150، 100,000، 100,000، 100,000، 100,000. Les tailles disponibles. و les motifs اللي كنا نخدموهم العام اللي فات اللي فيهم taille 4، taille 5، grande taille، grande taille، من الخميس ان شاء الله يتوفروا. Même هادو فيهم grande taille شيلات toujours 100,000. نروحو للبيجامه. البيجامه راه عندها 4 ولا 5 motifs ما شاء الله. شيلات هادو في القطيفه ثقيلة، قطيفة ثقيلة حنينه ما شاء الله. Même pantalon تاعها يجي large. Couleur الاولى، deuxième couleur، troisième couleur، quatrième couleur. Pantalon تاعها يجي simple، يجي simple. جولة قطيفتها ثقيلة، ماشي خفيفة هذيك اللي عيانه خفيفة خفيفة، ماشي ثقيلة ثقيلة هذيك اللي تعيطان حتى هاد الوقت. Les tailles M L XL 2 XL. هذا ال motif الاول. Un petit point سما كي حالت les deux couleurs، فيها 3 couleurs. Deuxième motif ها voilà toujours قطيفة ثقيلة. هاد la couleur، هاد la couleur، وفيه ال bleu. مازال كاين les motifs. هذا خدمناه لكم في البدعية ودخلنا في البيجامه تاع couleur الاول، deuxième couleur. Troisième couleur وال quatrième couleur. هذه déjà ال M، شوفوا قداه لباسه ما شاء الله. كاين بزاف لي يبغوا بيجاما تجي la liquette تاعها طويله. ها هو البونطالون تاعها تاني large ما شاء الله. وكاين هذا ال motif، ما حليتش كاع les couleurs، مانيش عارفه فيه 3 couleurs ولا 2 couleurs. هذا ال article. كاين ال bleu nuit تاني. هذيك بشي موديل واحد اخر هذاك سما. L'essentiel هذا الموديل تاني فيه les couleurs. هذا ال prix تاعها بيجاما 190 الف، حاجة شابه ثقيله، 180، ماشي 220، ماشي 250، غير ب 190 الف normalement. صار هادو. ما نكون نسيت والو. هذا هو الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله يكونوا عجبوكم les modèles، ان شاء الله ربي يوفقني. وانتم تاني كل حانوت كما قال لك حانوتكم، مرحبا بكم في اي وقت. شغل زاكي الله يرحمه راه فيه كي يامس كي اليوم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. التليفون تاعنا 07 99 73 80 15، الواتساب نتعاملوا، اللي عندها commande par واتساب واللي بغات تعيط تاني par téléphone مرحبا بها. السلام عليكم.